أخير، وإن كان توا يعني مالي ساعة غير درش. قولي الحق ولو كان مرا، قولي الحق ولو على نفسك. خلينا نقولوا كلمة نروها صحيحة فيها الفوضى اللي تعيشها البلاد وفيها الهمجية اللي دخلت فيها البلاد. شيء أسف، والله شيء أسف. يا سادة، يا شعب، يا أحزاب، فيقوا شوية بالله. مشكلتنا اليوم أساسها راهو جاي من لخبطة سياسية اندفع فيها الشعب التونسي، واحنا توا نعانيو فيها نتائج اللخبطة هذه اللي صارت. وبكل أسف صارت اللخبطة دي تحت حكومة اللي كنا نظن أنها يعني في المستوى. اللخبطة هذه جاءت من انتخابات مجلس التأسيسي التونسي، لا أكثر ولا أقل، وهذا عين الغلط. لا يمكن ولا يمكن ولا يمكن لا نظريا ولا تطبيقيا باش يكتب حزب فايز تأسيسية اللي يمكن تدوم جمهورية كاملة، يعني تقريبا يمكن 300 سنة 400 سنة، وتكون فيها لمسات يعني حزبية، مثلا لمسات نهضوية أو تجمعية أو هذا مستحيل، هذا مستحيل. التأسيسية مش ممكن تكون هكا. وهذا علاش لو ولات العباد فهمت ولا هذا ما يعجبنيش، هذا يعجبني، هذا فيه مشاكل، هذا ولينا عاد احنا نردوا وسي حبيب خضر يرد من غادي والدنيا اتخذت، والوعد والوعيد ونحيوا المجلس التأسيسي فهمت ولا التخلويضة صارت كلها من هالمجلس العقيم اللي ياما الغالب. ياما نبهت انا واحد من الناس، هذا الفكرون التونسي، نبهتكم قبل ما تصير هالانتخابات هذه وتلا مجلس تأسيسي مجلس تأسيسي، والقسمتين الفارقتين تناديا بمجلس تأسيسي. هما اللي نادوا به التوانسه وقت بورقيبه هو برلمان تونسي، برلمان تونسي، مش مجلس تأسيسي تونس. ملا سخافات وقعنا فيها نحصيله. والصحيح لو كان انتخبنا برلمان مثلا ما كانت هناك مشكلة بالمرة اليوم. أو يجيش منا اليوم ننتخبوا برلمان وبعد غدوة نقولوا البرلمان هذا نحي لوحه ما حاجناش بيها، يجيش ما يجيش. إخواني، لو كان انتخبنا برلمان لما كانت هناك مشكلة بالمرة. شوفوا الغلط وين، وراهو ما زلنا ما فقناش به تقريبا، أو الأغلبية ما زالت مش فايقة به إلى اليوم. وهذا علاش الحزب الفائز اليوم يريد إدغام المجلس التأسيسي، يريد إدغام المجلس التأسيسي في شكل برلمان، لأنه يحتوي طبعا على نواب الأمة المنتخبين. وهاك علاش الغنوش يحب يدخلوا معناها يردوا برلمان تحت حسمس، ولا بن جعفر كي يتكلم يقول هؤلاء نواب الأمة. يعني الغلط نحبوا نصلحوه تحت حسمس، لا يمكن تصليح الغلط تحت حسمس. وهذا أيضا من المشاكل، لأن الدواء الحبة الجرح ما يلزمش ندووه تحت الفاصمة، يلزم نعريوه وننظفوه ونداووه وبعد نغطيوه. احنا لا نحبوا نداووا الجرح تحت الفاصمة، والدواء هذا ما عطاش نتيجة، والقيح تكون والأوجاع خرجت وصارت مشاكل. التأسيسية بطبيعة الحال تكتب، إذا كان كتب لها أن تكتب في
كتيب وتحتوي على القوانين والاتجاهات العامة، ولا يمكن أن تحتوي على فصول خاصة. عادة التأسيسية راهو يعني تتكتب إذا كان عند ثم ناس هكا كويسين، يعني بعد ما يعني برلمان وبعد انتخاب الرئيس تعين لجنة من أصحاب القانون والمناهج ويكتبوا يعني هيك التأسيسية تونس راهي دولة إسلامية ولغتها العربية و بندر من هذه بندرة يعني وفات هذاك. علاش بورقيبة يعني التأسيسية نتاع بورقيبة فهمتي فيها 4 سطور، وهذاك علاش جابن عليه ما خزرلهاش حتى الخزران، خلاها فك ال4 سطور هذوك فهمتي ولا. هذاك علاش ما عطيناهاش قيمة في تونس، لأن التأسيسية ما يلزمهاش تفوت 4 5 سطور 10 30 سطر. توا التأسيسية نتاع بورقيبة فيها 35 سطر. هذا اللي يخرب بيت شامخة، وهذا اللي يدمر الاقتصاد، وهذا اللي يدمر تونس توا. هو هالمجلس التأسيسي المدمر والعقل الغنوشي الفقير. والغنوشي إنسان فقير التفكير، هذا لا شك فيه، هو فقير التفكير واضح. خلي عاد حماد جبالي فهمتي ولا الغرب نقولها بصراحة أن المستوى طايح برشا، وقالوا شيء العريض كيف المستوى طايح يعني ياسر، وبقية الأعضاء. وكذلك ما نقولوش النهضة هو من العجز أركح، يعني بقى أحزاب كلهم فهمتي هم أيضا من العجز. ما نقولوش أن التجمعيين هم في أوج التفكير وفي أوج المنطق، لا كيف كيما جماعة النهضة والأحزاب كلهم كيما جماعة النهضة كلهم سببا. يا سيدي نرجعوا توا ونقولوا بعجالة. في 23 أكتوبر 2011 تم انتخاب المجلس التأسيسي بصفة شفافة لأول مرة في تاريخ تونس، وما انتقد ناقد ولا تحرك ساكن إزاء هذه الانتخابات. وكل الناس تعرف أن هذا المجلس له عدة مكونات بداخله، وهي أولا اللجنة المكلفة بإعداد الدستور، ثانيا المجلس النيابي الذي يشرف على تسيير البلاد وهو يضم في جلساته كافة نواب الأمة المنتخبين من طرف الشعب. وهذه الهيكلية رغم غموضها يعترف بها الشعب وكل المكونات السياسية والاجتماعية في تونس. بهذه الصلاحيات انتخب المجلس رئيسا مؤقتا للدولة بعد مداولات. وهذا أيضا من الخطأ الفادح الغنوشي. ومن جهة أخرى بصفة حركة النهضة هي الحزب الفائز في الانتخابات، فقد يحق لها تسمية رئيس للحكومة ويختار هذا بكل حرية طاقمها الوزاري، وقد تم ذلك بدون انتقاد ولا تحريك سواكن وبرضاء شامل. نؤكد، لكن يجب علينا أن نؤكد أن هناك خطأ في انتخاب مجلس تأسيسي، وهو الذي أصبح هيكلا مهجورا من طرف أغلبية دول العالم لكونه يصطبغ حتما بلون الأغلبية في المجلس، وبذلك لا يمكن لهذه الأغلبية الحزبية أن تؤسس الدولة حسب أهواء بعض الفئات. وصادف أن فشلت الحكومة الأولى وقدم رئيسها استقالته وتم تعيين بديلا له، وأعيدت هيكلة الحكومة وتم ذلك في كنف الهدوء والوئام لكل مكونات الشعب. اليوم وقد مرت على هذه الحكومة الثانية برهة من الزمن، وجب عليها أن تقدم تقريرا مفصلا للشعب يتم على ضوئه تعديلات وزارية إذا لزم الأمر، ومن حق الشعب المطالبة واقتراح إدخال بعض الكفاءات الوطنية داخل هذه الحكومة. يعني من حق الشعب ينادي بحكومة إنقاذ. إذا كان الأمور تدهورت وتخربت والاقتصاد تدهور، هنا يشعل الفروج، والفروج تو يشعل، ومن حق الشعب باش ينادي بحكومة إنقاذ. يعني تعوض الحكومة الحالية، لكن تكون في نطاق يعني تعديل الحكومة الحالية،
وهو نقول علاش اليوم وقد مرت على هذه الحكومة الثانية برهة من الزمن، وجب عليها تقديم تقريرا مفصلا للشعب يتم على ضوئه تعديلات وزارية إذا لازم الأمر، ومن حق الشعب واقتراح إدخال بعض الكفاءات وطنية داخل الحكومة. ما هي الأغلاط المندسة في الخلاف الناشب اليوم؟ ما هي الأغلاط المندسة؟ المعتصمون يطالبون بتنحي المجلس التأسيسي الذي وعد فعلا بإتمام كتابة الدستور في ظرف سنة، وهذا من حقهم ولا بد من تنحي، فقط لا بد من تنحي في هذه الحالة فقط اللجنة الخاصة بصياغة الدستور. هذا اللي يلزمنا نحوه، هي اللجنة الخاصة بصياغة الدستور في أقرب وقت وفي أقرب أجل تنتهي فيه بعد بضعة أسابيع باش تكمل الدستور وتلكم وتقول سي أنا نمشي على روحي. هذا من حق الشعب في حتى كلام. يتنحي اللجنة هذه بكاملها ويدخل أعضائها طبعا إلى البرلمان العادي، نقولوا البرلمان أو تنقلوا علاش. المعتصمون ينادون بتنحي المجلس التأسيسي الذي وعد فعلا بإتمام كتابة الدستور في ظرف سنة، وهذا من حقهم ولا بد من تنحي اللجنة الخاصة بصياغة الدستور، والتي ستقدم إلى لجنة مختصين لتصحيح المسودة اللي عملتها هذه وربما وضعها تحت موافقة الشعب. ومن الصعب التوافق على دستور كتب حسب أغلبية مؤقتة وليس دائمة، وهو كما قلنا من مساوي اللجوء إلى صيغة المجلس التأسيسي. أما إنهاء مجلس نواب الأمة الحالي الذي صنع بطريقة توافقية والذي يشرف على تسيير البلاد في المرحلة الانتقالية التي لم تحدد لها مدة مسبقة، فهو غير وارد في المنطق والقانون. هذا المجلس يشرف على تسيير البلاد إلى حدود إجراء الانتخابات التشريعية القادمة التي هي أيضا لم يحدد لها تاريخ مضبوط، وهذا أيضا يعني فيه شوية غلط أيضا، إلى حدود إجراءات الانتخابية التشريعية القادمة، وهذا أيضا لم يحدد لها تاريخ منذ البداية، والتي يمكن لها أن تجري عادة بعد 4 سنوات. بعد 4 سنوات لتفضي إلى برلمان جديد ينوب الأمة لمدة 4 سنوات، وقد ينقح أيضا هذا الدستور. إذا كان كل برلمان ينقح الدستور يعني ربحنا. لقائل أن يقول بالله السؤال هذا نحب نجاوب عليه يعني بكامل صراحة يا إخواني. أنا لو مش نهضوي ولا تجمعي ولا بصراحة لا أتشرف أن أنتمي إلى هذه الأحزاب، أقولها بصراحة لا أتشرف تماما، لا لهذا ولهذا ولا لذاك. لقائل أن يقول هل فاز حزب حركة النهضة في الانتخابات ليمكث في الحكم فقط بعض أسابيع؟ تو هيك النهضة فهمتي الحزب هذا فاز باش يعمل حكومة تقعد بعض أسابيع وبعد مشوا أرواحنا. هذا كلام وين فازت النهضة؟ وين فازت وقت انتخابات والمليارات والتعب وعام كامل وإحنا نخبطوا فهمتي؟ فازت النهضة باش تقعد 4 أسابيع 5 أسابيع وبعدين تقلب النعال وتمشي على روحها، ميجيش. ماذا يمكن أن يفعل حزب النهضة بفوزه غير أنه يمارس الحكم في مدته النيابية أو مدته الانتخابية؟ هذا المجلس النيابي وبصفته يلبس بدلة برلمان والناس كل موافقين على هذا، له أيضا حق البقاء لمدة نيابية تدوم 4 سنوات تبتدئ من تاريخ انتخابه، وهي تمثل مدة النيابية القانونية كما لو كان برلمانا يمثل السلطة التشريعية في البلاد، وذلك حسب العرف والقوانين الدولية
وذلك ككل برلمانات أو مجلس نواب في العالم. أما فيما يخص الحكومة التونسية التي انبثقت في مجلس نواب الأمة المنتخب، فلها أيضا مدتها النيابية والتي لا تقل على 4 سنوات، تنتهي عند تركيز البرلمان القادم الذي بدوره تسمية رئيس حكومة جديد من الحزب الفائز في الانتخابات القادمة. كما أنه من حق الشعب أن يطالب بتنحي الرئيس المؤقت وإبداله برئيس مؤقت آخر أكثر فاعلية رغم تزكية الحزب الفائز عن طريق الترويكة المنحلة. وقلنا هذا يراه أيضا من الغلط، يعني الرئيس ما يلزمش يقعد أكثر من مدة وجيزة، يعني يمشي على روحه كان باش يقعد رئيس مؤقت ل4 سنوات، هذا راهو غير معقول وهذا عيب. يلزم الانتخابات الرئاسية يعني تنبثق وينادي الشعب برئيس معين وينتخب رئيس معين. يعني المرزوقي توا قاعد يعني شايخ في قصر قرطاج وقال لك هنا تحت وما عادش خارج من هذا. هذا من الفضايح، هذا من الفضايح، هذا من الفضايح. حتى أن ولا توا سي المرزوقي يسمعنا قالوا راهو فهمتي ولا ينحي في الجنرالات بتاع العسكر ويبدل باش يعني يتقي شر السيناريو المصري. يعني قالوا وأن فهمتي قالوا وأن ثم واحد جنرال ما توافقش وياه في حصار قرطاج، قالوا مانيش مثبت أما نحكي لكم النكتة. قالوا راهو فهمتي جاء سي عدنان المنصور قالوا فهمتي يلزمكم تكونوا معانا ويلزمكم تمشوا في الاتجاه نتاعنا. قالوا أنا هالجنرال هدايا وهو جنرال مهم بزق على وجهه عدنان المنصور، سقه له بالبزاق قدام الرئيس نتاعه وقال له من أين جئت يا ولد؟ شوف الفضايح كيفاش. إذا كان صار الشيء هذا يعني راه ما صار حتى في بقعة في أنحاء العالم، ما صار كان في تونس. كما أنه من حق الشعب أن يطالب بتنحي الرئيس المؤقت وإبداله برئيس مؤقت آخر أكثر فعالية رغم تزكيته من طرف الحزب الفائز عن طريق الترويكة المنحلة. ويمكن أن تتولى المكونات الحزبية وباقتراح شعبي ترشيح رئيس جديد ولا حرج في ذلك، على أن لا تدوم مدة نيابته هذا الرئيس يعني سنة على أقصى التقدير، ما يلزمش يقعد أكثر من عام رئيس مؤقت. وفي النهاية نلخص ما يلي: نعم لإنهاء عمل اللجنة الدستورية حالا، نعم لتعويض الرئيس حالا، نعم لتعديل وزاري داخل الحكومة قد يشمل بعض الكفاءات الوطنية المنشودة من طرف الشعب والمكونات السياسية. نحن علاش نعملوا في مشاكل؟ جيبوهم المكونات هذوما، سير هذه موديول هذوما تكنوقراط يجيبوهم ونفرضوهم على الحكومة النهضوية. أنت جبت أعضاء ما يصلحوش، الأعضاء هذوما نحبوهم هم شدوا الحكومة، انتهت المسألة. بقى يبقى الرئيس نتاعهم هو رئيس نهضوي. على كل حال فهمتي ما هيش مشكلة، ما هيش معضلة، ما دام الوزارة تخدم وتنتج وتنقذ البلاد من الاقتصاد المنهار وكذا. الرئيس مش يقولوا لا انت نحبوا البلاد تنهار اقتصاديا. هذه خلي الرئيس هذا غير انتخبناه الرئيس هذا عنده حق البقاء فهمتي ولا من طرف فهمتي ولا الحزب الفائز كما كنا نحكيه توا. نعم لتعديل وزاري عاجل كما في الجزائر. اخي مش صارت قداش المشكله في الجزائر، الحكومه فاشله وما فاشله. اخي بوتفليقه عدل وجاب كفاءات وطنيه والشعب وافق عليهم ومشيت الامور احسن ما يراهم. انت عليه خط البوليتي عليه بربك. لا لتنحي مجلس نواب الامه في مدته النيابيه، لا لتنحي الحكومه في مدتها النيابيه، وتجب المنادات بتعديلها تعديلا وزاريا على قاعده او على قواعد صحيحه. تقريبا هذا هو الواقع اذا كان حبينا نقبلوه. وعلى كل حال ايش مازال ما عادش مده طويله، واللي صار راهو فهمتي ولا من سوء السياسه النهضويه خاصه، وان النهضه في المشاكل هذه
وخضم الهموم اللي صارت والتفكير الغنوشي البسيط، فهمت ولا؟ وكان نحوه الغنوشي هذه راي النهضه مشات بالكذا، ولو كان نحاوها الزوايز الاخرين نتاع عاشور ونتاع قسان امطار بطر الاعضاء والاخر حبيب اللوز والمتشددين، يعني نحوهم وفهمتي ونحاو هذا خلوه مرشدين يا الغنوشي، نحيوهم من النهضه وخلوه مرشديني، تكا في بحه وخلوه مرشديني واعطوه جمعيه خاصه به للارشاد الديني وله كلمه في البلاد كما سي علي خامنئي، خليه كما كاكا وخلي حزب النهضه ينطلق الى العمل السياسي ويكون اطارات ويكون نفسه ويصبح علاش توانسه مش من الناس يهود انا جماعه النهضه. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام.